أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. أهلا ومرحبا بكم الإخوة الكرام جميعا. أحيي الجميع، وإن شاء الله بإذن الله تبارك وتعالى اليوم سوف تكون محاضرتنا عن طريقة فوجل التقريبية. وعنوان المحاضرة: حل نموذج النقل بطريقة فوجل التقريبية. الهدف من هذه المحاضرة هو إعطاء الطالب المعارف والمهارات حول طريقة حل نموذج النقل بواسطة طريقة فوجل التقريبية، واستعراض الخطوات لحل هذا النموذج بهذه الطريقة، وإيجاد التكلفة الكلية لنقل المواد من مصادرها إلى المراكز بواسطة طريقات فوجل التقريبية. طيب، هذا هو الهدف من هذه المحاضرة. إذن لنبدأ مباشرة ونستقل الوقت، فنعرف هذه الطريقة. هي طريقة فوجل التقريبية إحدى طرق بحوث العمليات لاتخاذ أو لصنع القرار المبني على المنهج العلمي للوصول إلى الحل الأمثل لتقليل تكاليف نقل المواد لجميع المنظمات التي تعمل في نقل وتوزيع المواد من مصادر إلى مراكز مختلفة، من مصادر مختلفة إلى مراكز مختلفة. كلام جميل جدا جدا. طيب، كيف يأتي السؤال؟ السؤال بيأتي في الامتحان كيف ولا في المسألة؟ المسألة بتأتي بأي شكل؟ المسألة بتأتي بهذه المسألة، يعني بهذه الطريقة الموجودة أمامكم. إن شاء الله سوف نشرح ليس بالتفصيل، بل نشرح بشيء من الاختصار. طيب، السؤال بيك بهذا النموذج، يستعرض لك النموذج ويقول لك: جد حل نموذج النقل التالي باستخدام طريقة فوجل التقريبية. وبيرسم لك المصفوفة بهذه الطريقة. هذه المصادر S1 S2 S3، وهذه مراكز التوزيع، مراكز توزيع. مثلا هذه المصادر إنتاج أو مخازن أو سميها ما شئت. المهم مدن تريد الشركة أن تنقل منها المواد، وهذه كمية المواد الموجودة في هذه المصادر. المصدر الأول أو المخزن الأول سميه ما شئت كما قلنا لك. نقول المصدر الأول فيه 30 وحدة، المصدر الثاني فيه 40 وحدة، المصدر الثالث فيه 50 وحدة. تريد هذه الشركة أن تقوم بنقل هذه المواد سبلاي إلى الديماند، المراكز بتاعت الديماند اللي عليها الطلب، دي 1 دي 2 دي 3 دي 4. والهدف من هذا النموذج هو إيجاد أفضل طريقة لنقل هذه المواد من هذه المصادر إلى هذه المراكز، بحيث تكون تكلفة النقل أقل ما يمكن. تكاليف النقل كما شرحنا في المحاضرة السابقة، طبعا في طريقة أقل التكلفة في المحاضرة السابقة، وطريقة الزاوية الشمالية أو الغربية، شرحنا لكم أن هذه المصفوفة شرحنا كل مكوناتها، إنه هذا هو السبلاي، العرض الموجود في هذه المصادر، وهذا هو الطلب الموجود
في هذه المراكز. وهذه هي 5 و4 و3 و2 هي تكاليف نقل المواد من المصدر الأول إلى هذه المراكز. وكذلك 9 6 2 12 هي أيضا شنو؟ تكاليف نقل الوحدة الواحدة من المصدر 2 إلى هذه المراكز. طيب نعم، في سؤال آخر، هل هنالك طريقة أخرى ممكن أن تأتي بها المسألة؟ نعم ممكن. يمكن أن يعقد لك الأستاذ المسألة ويعطيك إليها بطريقة لفظية. يقول لك أن هنالك مثلا الشركة الفلانية تريد أن تنقل المواد من مدينة الفاشر ونيالة والأبيض إلى بورت سودان وكسلة والقضارف، وأن هذه المراكز تحتاج إلى هذه الوحدات، وهذه المصادر التي ذكرنا لكم بها معبية وممتلئة بهذه الوحدات. فيجب على هذه الشركة، ويجب عليك أنت كخبير في إسداء النصح لهذه الشركة، فيجب عليك أن تنصح الشركة بأن تنقل المواد من هذه المدن الثلاث إلى هذه المراكز بأفضل طريقة. طيب، هل هنالك طريقة أخرى يمكن أن تأتي بها المسألة؟ نعم يمكن. يمكن يأتي لك بهذه المصادر ويأتيك شنو؟ يعطيك السبلاي الموجود فيها، ويعطيك السبلاي أيضا الموجود في هذه المراكز، الضمان الموجود في هذه المراكز، ويعطيك التكاليف، أو يعني يعطيك جزء من المسألة. المهم أنت في النهاية يجب عليك أن تطلع أيضا على بعض المسائل وبعض الطرق في بعض الكتب والمراجع. يمكن أن تأتي المسألة بشكل آخر أو بطريقة أخرى، مسألة لفظية أو مسألة بها بعض البيانات ناقصة. يعني يمكن أن يأتيك الخمسة في وسط والأربعة في وسط الخلية، وواحد في وسط الخلية، ولا يعطيك نهاية الربع. هذا هو أبسط نموذج. فكما ذكرت لكم يعني ممكن أن تأتيك المسألة بعدة أشكال، فأنت ما عليك إلا أن تعرف تقوم ترسم المصفوفة بهذه الطريقة، والمصادر التي يتم نقل المواد منها تكتبها في العمود الأول، والمراكز التي يتم نقل المواد إليها أو التي بها الضمان تقوم تكتبها بهذا الشكل فوق، والتكاليف تكتبها بهذا الشكل هنا، وهذا العمود الأخير تكتب فيه السبلاي بتاع هذه المصادر، والصف الأسفل تكتب فيه الضمان اللي موجود في هذه المراكز. فهذه مهارة يجب عليك أن تنتبه إليها. طيب، عشان نكسب الوقت يا أستاذ، ما هي الخطوات؟ ونحن كما ذكرنا لكم في المحاضرات السابقة أن بحوث العمليات كلها عبارة عن خطوات، ولن تفهم أي مسألة في بحوث العمليات ما لم يعني تدرج الخطوات وتكتبها تسلسليا، 1 2 3 4 5 6 إلى آخر خطوة. هذه أنا مهارة يعني نعطيكم إياها. فيجب أن لم تكن هناك خطوات أبتدع خطوات، أعمل خطوات، دير خطوات. ضروري تكتب الخطوات 1 2 في أي مسألة من مسائل بحوث العمليات. سمبلكس، بيج ام، مرحلتين، نموذج مقابل، مباريات، ماركوف،
نظرية القرار، تحليل السيناريو، تحليل مونتي كارلو، أي محاكاة أي طريقة أو أي درس في بحوث العمليات هذا بالتحديد، فهو سهل جدا جدا إن كتبت خطوات الحل تسلسليا. هذه أنا أكررها وأكررها وأقولها لكم وأقول لكم انتبه، وانتبه مرة أخرى في أنه يجب عليك أن تكتب، إن لم تكن مكتوب تكتب الطرق. وأنا يعني أعطيت الطلبة هذه الطرق ونجحوا فيها نجاحا كبيرا جدا جدا. تكتب الخطوات، الخطوة الأولى، الخطوة الثانية، وتتبع خطوة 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 خطوة. طيب ما هي الخطوات؟ خطوات حل طريقة فوجل التغريبية. هذه هي الخطوة، 6 خطوات، يمكن أن تكون 7، يمكن أن تكون 5. المهم أنت يعني في خطوات متداخلة. طيب الخطوة الأولى هو حساب الفرق بين أقل كلفتين في كل صف ووضعها أيمن كل صف. يعني كل صف تختار أقل تكلفتين في هذا الصف، تحسب الفرق بينهما وتضعه يمين الصف. وكذلك الأعمدة، تحسب الفرق بين أقل تكلفتين في كل عامود وتضعها أسفل كل عامود. كيف يتم ذلك؟ هنتعرف عليه إن شاء الله في الحل، في طريقة الحل. طيب الخطوة الثالثة تحديد الصف أو العمود الذي به أعلى فرق. نمرة 4 الخطوة الرابعة تحديد الخلية صاحبة أقل كلفة في ذلك الصف أو العمود اللي في الخطوة 3، وتعبئتها بالقيمة الأقل من العرض والطلب، كما يعني تعلمنا ذلك في المحاضرات السابقة. كيفية تعبئة الخلية هذه معروفة في كل الخطوات، إنه بتختار أيهما أقل، الضمان ولا السبلاي، أيهما أقل بتحطه في الخلية. طيب الخطوة اللي بعدها هنستبعد الصف أو العمود اللي استوفى. هنعرف كيف شنو اللي استوفى، هنعرفها إن شاء الله. والخطوة الأخيرة نعيد الخطوات أعلاه إلى أن يتم الإيفاء بكل الطلب. وعندما يتم الإيفاء بكل الطلب فبعد ذلك شنو؟ نكون قد استوفينا الحل واكتمل الحل. بعد ذلك نستخرج التكلفة الكلية كما ذكرنا لكم بنفس الطريقة في المحاضرة السابقة، اللي هو بنضرب كل تكلفة في وحدات النقل في الخلية. طيب الآن نرجع ونقوم بتطبيق هذه الخطوات خطوة خطوة. نرجع إلى المسألة ونطبق الخطوات خطوة. الآن الخطوة الأولى قال لك انظر إلى الصفوف، وكل صف اختار فيه أقل كلفتين، ويحسب الفرق بينهما بين أقل كلفتين وضعه يمين الصف. نمسك الصف الأول، عندنا التكاليف 5 4 3 1. أقل تكلفتين كم؟ 3 1. الفرق بيناتهم كم؟ 2. نحط الاثنين هنا، تضع الاثنين هنا بهذه الطريقة. شفتها؟ بهذه الطريقة نكبرها شوية ونعملها بلون أحمر، ونكبرها شوية عشان يعني نعم. طيب ونقوم نعمل تنسيق عشان بعدين نضع بقية طيب الصف، نجي للصف، انتهينا من الصف الأول نأتي إلى الصف الثاني وننظر إلى أقل تكلفتين كم وكم. أقل تكلفتين كما ملاحظ هان هي الاثنين و6، الفرق بيناتهم كم؟ 4. نضع الأربعة هنا. نجي للصف اللي بعده، أقل تكلفتين في هذا الصف هما 87، الفرق بينهما 1. نضعه هنا. طيب كلام جميل جدا جدا. انتهينا من الصفوف، الآن نأتي إلى الأعمدة. كما فعلنا في الصفوف أيضا نفعل في شنو؟ في الأعمدة. طيب كلام جميل جدا جدا. الأعمدة، العمود الأول أقل تكلفتين كم؟ عندنا 5 و9 و7. أقل تكلفتين 5 و7، كم الفرق بينهم؟ 2. نضع الاثنين هنا. طيب أقل
أقل تكلفتين نأتي إلى العمود اللي بعده. أقل تكلفتين كم؟ عندنا 4 و6. أقل تكلفتين 4 و6، الفرق بينهما 2. نحط الاثنين هنا ده باللون الأحمر حتى تكون واضحة. ما أعرف اللون الأحمر، إذا ما واضح لا بأس، نحط لون آخر. طيب نجي للعمود اللي بعده، أقل تكلفتين 3 و2، كم الفرق بينهما؟ 1. نحط الواحد هنا. نجي للعمود اللي بعده، كم أقل تكلفتين؟ 1 و12، الفرق بينهما 11. أضع 11 هنا. طيب كلام جميل جدا. الآن الخطوة اللي بعدها قال لك شنو؟ لو ملاحظ قال بعد أن حسبنا الفرق بين كل تكلفتين في كل صفة عمود، قال لي تحديد الصفة والعمود الذي به أعلى فرق. أيوه، العمود والصف الذي به أعلى. تنظر إلى الفروق بعد ذلك، تنظر إلى هذه الفروق، أيهما أكبر فرق، أكبر رقم، أكبر قيمة؟ هي ال 11 أكيد، من 2 4 1 2 2 1 11، أكبر فرق هو 11. ال 11 هذه تقوم تنظر إلى داخل العمود هذا. ما هي الخلية صاحبة أقل تكلفة؟ هي أكيد الخلية S1D4، أقل شنو؟ أقل تكلفة. نقوم بتعبئة هذه الخلية، هذه الخطوة اللي بعدها. وتعبئة هذه الخلية كما ذكرنا لكم في المحاضرة السابقة هي ثابتة، وتنظر إلى السبلاي والضمان، أيهما أقل بتضعه هنا. عندنا السبلاي 30 والضمان 40، أيهما أقل؟ 30، نضع 30. نضع 30. طيب أوكي، ال 30 هنا خلاص بتكون شنو؟ 30 هذه بتكون تمت، انتهت. يعني هذا العمود، هذا الصف استوفى. نقوم نحذفه من حساباتنا عند حساب الفروقات مرة أخرى. هذه الخطوة اللي بعد، نحذفه من حساباتنا. طيب نعمل إدراج. طيب أيوه، نعمل إدراج. نعمل إدراج. طيب عملنا إدراج، هذه الخلية تمت، وهذه الخلية تمت، وهذه الخلية تمت. إذا هذا هو شنو؟ هذا هو الصف، نحذفه من حساباتنا في المرة اللاحقة أو المرة القادمة. هذه أيضا شنو؟ طيب كلام جميل جدا. نقوم بعد ذلك نعيد. قال لك هنا 30، هذه الخلية هذا 30، إذا نطرح شنو؟ نطرح 30 من 40 هنا، المتبقي 10. ضروري أنت تقوم تعمل شنو؟ ضروري تعمل شنو؟ يعني طوالي تعمل تطرح وتحذف، تطرح وتحذف. لما بعد أن تعبي الخلية تقوم تعمل عملية طرح وحذف. طرح القيمة الأكبر من القيمة من الخلية، من القيمة التي قمت بتعبئتها في الخلية، تطرحها من القيمة الأكبر، سواء كانت هذه القيمة الأكبر في الضمان أو في السبلاي. كلام جميل جدا جدا. نقوم بعد ذلك نمشي لشنو؟ نحسب الفرق مرة أخرى، نحسب الفروقات مرة أخرى بين في الصفوف وفي الأعمدة المتبقية. طيب هذا الصف الفرق نفسه حيكون 4
لأنه نفس الخلايا ما عندنا فيها إشكال. حيكون نفسه 4، وكذلك هنا أيضا حيكون 1 برضو بنفس الطريقة. نيجي للأعمدة. العمود هذا حسابه يختلف. ليش؟ نعم يختلف لأنه نحن حذفنا هذا الصف الأول، لذلك هنا ما عندنا أي خيار غير أننا نوجد الفرق بين التكلفتين هذين. في الصفوف هذه وجدنا الفرق بين التكاليف هي نفسها الفرق السابق، لأنه لم يحدث فيه تغيير. أما هنا قد حدث تغيير فحذفنا الصف الأول. هنا ما عندنا ما نعمل إلا أن نقوم بأن نوجد الفرق بين التكاليف هذه، 9 و7 نحطها هنا، 6 و8 نحطها هنا، 2 و10 نحطها هنا، وال12 و13 نحطها هنا. فالآن الفرق بين 9 و7 2 نحطها هنا. نجي هنا الفرق بين 6 و8 2 برضو نحطها هنا. الفرق بين الاثنين وال10 8 نحطها هنا، وكذلك 12 و13 الفرق بين الواحد نحطها هنا. الآن نأتي نفس ما عملناه، نقوم بتعبئة، نقوم بننظر خطوة، ننظر إلى الصف أو العمود الذي يحتوي على أكبر فرق. إيش هو؟ أنا 4 1 2 2 8 1. هذا العمود يحتوي على أكبر فرق 8. نقوم بننظر إلى الخلايا داخل هذا العمود. إيش هي الخلية التي تحتوي على أقل فرق؟ هي الاثنين. نقوم بتعبئتها بالنظر إلى الصلاي والضماد أيهما أقل بنضعهما. الاثنين متساويان، الضماد والصلاي. نقوم شنو؟ بهذه الطريقة قد استوفينا طلب هذا المركز. دي 3 استوفينا، ويطلب 40 استوفينا، أعطيناه كل ال40 بتاعته. وكذلك المصدر هذا كل ما فيه قد قمنا بنقله إلى هذا المركز، لذلك نقوم بحذف هذا الصف وحذف هذا العمود. نعم، جميل جدا. الآن حذفنا هذا العمود من حساباتنا، حذفنا هذا الصف من حساباتنا. الآن نوجد الفرق أيضا مرة أخرى بين كل تكلفتين. في هذه هنا طبعا هنا حذفنا هذا، ضروري نقول شنو؟ نكنسل هذا بهذه الطريقة، ونقوم بنكنسل هنا أيضا بهذه الطريقة. طيب، عندنا متبقى لنا هذا الصف، وتبقى لنا شنو؟ 1 2 3، هذه الخلايا الثلاثة وهذا الصف. عندما تكون هنالك خلية واحدة، يعني ما عندك ما تفعله غير أن تضع التكلفة هنا أسفل الجدول. طيب، لكن نحن ما دام شغالين أولا بالصفوف نشتغل بالصفوف. هذا الصف فيه الخلية هذه، خلية S3 دي 1، والخلية S3 دي 2، والخلية هذه S3 دي 4 فقط. هذه الخلية لا نوضعها في حساباتنا لأنها تم إلغائها. طيب، عندنا 7، عندنا هذا الصف نحسب الفرق بين أقل تكلفتين موجودات. عندنا 7 و8 أقل تكلفتين، فرق بيناتهم 1 نضعهم 1. وهنا ما عندنا إلا نضع 7 ونضع 8 هنا، ونضع 13 هنا. ليش؟ لأنه هذا الصف تم حذفه وهذا الصف تم حذفه، بقت لنا خلايا واحدة فقط. الآن ننظر إلى خلية صاحبة أكبر فرق. هنا 1 7 8 13، هذه الخلية صاحبة أكبر فرق.
ننظر إلى الديماند والسبلاي. الديماند 10 والسبلاي 50. نضع ال10 هنا، وهذه طبعا 50 نطرح منها 10. نعدل دائما تطرح وتضيف. تطرح وتحذف. طرحنا هذا وحذفنا هذا، أساسا هو محذوف أساسا. ليش؟ هذا العمود هذا الطلب استوفى، طلب المركز T4 استوفى، فخلاص تم لغيناه من حساباتنا. ولكن عندنا هنا عندنا 50 هذه بقى منها كم؟ بقى منها 40. تكتب 40 هنا، ممكن نكتبها هنا عادي، يمكن أن نكتبها هنا 40. بقت شنو 40؟ بقت 40 لأنه عندنا أخذنا 10 من هنا وضعناها، ومن من 40 كان أخذنا 30، ثم بعد ذلك أخذنا 10. يعني شايف 30 زائد 10 40، وهذه 50 منها 10 وحدات، الباقي 40 وحدة. الآن هذه تمت. وهذا أيضا تم. الآن بقى لنا شنو؟ بقى لنا، وهذا أيضا هنا تم. أنا ما زال. الآن نحسب الفرق أيضا بين قلة التكلفتين في كل صف وكل عام. خلاص صرت بقى لنا فيه الخلية هذه والخلية هذه، الفرق بينهما 1، نضع 1 هنا. طيب وهنا نضع 7 نفسها، فرق 7. وليس هنالك فرق، أنت بتضع 7 وتضع 8 مباشرة، لأنه ما عندك ما تفعل. طيب الآن ننظر إلى الخلية صاحبة أكبر فرق وهي 8. أكبر فرق 8، الخلية هذه نقوم بنعبيها. عندنا 30 وعندنا هنا 40. الديماند 30 والسبلاي 40، نقوم نعبي 30 ونطرح من 40 هذه 30، بقى لنا هنا كم؟ بقى لنا 10. وأنا هذه استوفت. لاحظ كل هذه الخلية إما معبية أو ملغية، ليست بقت لنا هذه الخلية. ما عندنا ما نفعل إلا أن نقوم بالنظر إلى العرض والطلب. هذه 10 وهنا 10، فعلا كلام صحيح، 10 و10. وهنا إذا اكتمل تعبئة جميع الخلايا الغير مشغولة. وهنا قمنا ب استيفاء الطلبات من المصادر. وهذا يعني أهم شيء أنك تقوم باستيفاء جميع الطلبات. هذا هو الهدف. يعني ما عندناش الآن، ما عندناش طلب، ما عندناش مركز لم يستوفي طلبه. دي 1 دي 2 دي 3 دي 4 كلها استوفت طلبها. 10 30 40 50 40 استوفت طلبها جميعا. شايف عندنا هنا هذه 30 10 40، عندنا 40 هذا 40 40 10 30 10 اللي هو 50. واكتمل نقل جميع المواد هذه من هذه السبلاي والى هذه المراكز الديماند. تم نقل جميع المواد من المراكز الى المصادر. الان نقوم بحساب التكلفه الكليه. التكلفه الكليه تساوي ضرب اللي هو الخلايا. تمسك الخلية الأولى هذه، ضرب هذه، ضرب شيفت 8 ضرب 30 زايد، تقول زايد يساوي زايد شيفت زايد، نعم زايد 2 هذه، وضرب التكلفة في زايد
نمشي بالتحديد. هذه 7 ضرب 10 زائد 8 ضرب 30 زائد 13 ضرب 10 يساوي 550. لاحظ أن احنا هذه 550 عبارة عن ضرب اللي هو الخلية هذه الواحد في 30 اللي هو التكلفة في الوحدات. 1 في 30 هذه الوحدات 30 والتكلفة 1 في 30 زائد 2 في 40 زائد 7 في 10 زائد 8 في 30 زائد 13 في 10 يساوي 550. فهذه هي التكلفة التوتال كوست، التكلفة الكلية التي يعني هدف هذا النموذج الوصول إليها. وأنت كمتخذ قرار تعطي الشركة هذه المواصفات وتقول لهم أنه يجب عليكم أن تقوموا بنقل المواد من هذه المصادر إلى هذه المراكز بهذه الطريقة، اللي هو من المصدر الأول تقوم بنقل 30 وحدة إلى المركز الرابع، ومن المصدر الثاني تقوم بنقل 40 وحدة إلى المركز الثالث، أما من المركز الثالث تقوم بنقل 10 وحدات إلى المركز الأول وإلى المركز الرابع، و30 وحدة إلى المركز الثاني. هذه الكيفية يتحقق لكم يا أيها الشركة أقل تكلفة ممكنة، وتكون بذلك قد زدتم من هامش الربح وزدتم من الأرباح وقللتم التكاليف الإنتاج وزدتم بذلك نصيب السهم، وحازت شركتكم على ماركت شير كبير جدا جدا في السوق وكذلك في سوق الأوراق المالية، وزادت أسهمكم وتحققت لكم أهدافكم العليا والاستراتيجية التي ترمون إليها بأن زادت مدخراتكم وتقومون بزيادة خطوط إنتاج مرة أخرى أو تقومون بعمل توسعة إلى شركتكم. وهذه هي طبعا فائدة البحوث العملية والحل المشاكل الإدارية في الشركات، أن تقوم بتقليل التكاليف وزيادة الأرباح. وبهذا نكون قد وصلنا إلى ختام هذه المحاضرة، وتعرفنا على خطوات طريقة حل نموذج النقل بطريقة فوجل. ونعيد مرة أخرى خطوات حل نموذج النقل بطريقة فوجل التقريبية هي: أولا، نمرة 1 حساب الفرق بين أقل كلفتين في كل صف ووضعها أيمن الصفوف أو أيمن كل صف. والخطوة الثانية حساب الفرق بين أقل كلفتين في كل عمود ووضعها أسفل كل عمود. بعد ذلك نقوم بتحديد أو النظر إلى الصف أو العمود الذي به أعلى فرق، ثم هذا الصف الذي يحتوي على أعلى فرق نحدد فيه أي من خلاياه الخلية صاحبة أقل كلفة في ذلك الصف أو العمود وتعبئتها بالقيمة الأقل من الطلب والعرض، ثم نستبعد بذلك الصف أو العمود الذي استوفى، ونعيد الخطوات أعلاه إلى أن يتم الإيفاء بكل طلبات المراكز. بهذه الطريقة. وجزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم، نسأل الله لنا ولكم التوفيق والسداد، وإلى لقاء آخر إن شاء الله تبارك وتعالى في نظرية القرار إن شاء الله، وبارك الله فيكم.